محمد ابو تريكة يحذر الاحمر بعد الفوز على اتحاد جده في كاس العالم للانديه. اكد محمد ابو تريكة نجم نادي الاهلي امير القلوب ان الاحمر دائما ما يقدم مباريات كبيره امام الفرق الكبرى ببطوله كاس العالم للانديه، وهو ما ظهر امام اتحاد جده وفاز الاهلي على اتحاد جده بثلاثيه على الرايق. وقال ابو تريكة من وجهه نظري ان تصدي محمد الشناوي حارس مرمى فريق النادي الاهلي ركله جزاء كريم بنزيما كانت نقطه تحول في المباراه وتسبب في احباط لاعبي اتحاد جده. واضاف ابو تريكة فريق الاهلي استحق الفوز الكبير على اتحاد جده والتاهل لدور نصف النهائي في بطوله كاس العالم للانديه. وشدد النجم النادي الاهلي محمد ابو تريكة ان المباراه القادمه امام نادي فلومينسي البرازيلي في دور نصف النهائي كاس العالم للانديه صعبه جدا ومختلفه تماما عن مباراه اليوم امام اتحاد جده السعودي. واردف ابو تريكة من وجهه نظري ان فريق فلومينسي البرازيلي سيكون منافس قوي للاهلي واصعب من اتحاد جده في الدور القادم ببطوله كاس العالم للانديه. واختتم الاهلي استحق الفوز بهذه النتيجه الكبيره على اتحاد جده السعودي والتاهل لدور التالي بعد الروح العاليه التي كان عليها اللاعبين والمدير الفني. وقال ابو تريكة في تصريحات تلفزيونيه النادي الاهلي مختلف اليوم لانها بطوله مجمعه وكبيره، وانا تحدثت قبل المباراه ان الاهلي يقدر وان الاهلي افضل في هذه البطولات وكان يستطيع الفوز امام اتحاد جده السعودي ولذلك حدث. واضاف اليوم النادي الاهلي استطاع ان يكون فارق في الهجوم وان يسجل من 5 فرص 3 اهداف، ولكن اثبت انه افضل من اتحاد جده السعودي. واتم وجه التحيه لمارسيل كولر قاد المباراه بصوره رائعه ودرس فريق اتحاد جده بشكل جيد. ويذكر ان الفريق النادي الاهلي تاهل نصف النهائي كاس العالم للانديه